السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوف واحد المغاربة داروا مع واحد السائح ألماني واحد le geste، وهذا علاش المغاربة صراحة شعب الكرم والجود. هذه ماشي الشهادة ديالي أنا، هذه شهادة العالم كامل اللي جا المغرب كيشهد، كيقول لك بأن المغرب شعب طيب، شعب كريم. قالوها مشاهير، قالوها علماء دين، قالوها بزاف ديال الناس اللي هما برانيين وجاو المغرب. مهم غادي نشوفوا هذا الفيديو، غادي نخليكم تشوفوه، ديال سائح الماني اللي مشى بغى ياكل بكري ما لقاش المطاعم، وكيفاش تعاملوا معاه واحد المغاربه. هو وصاحبو غيديه للدار كارين، غيوكلوه الطنجيه، غيعل يقولوا ليه قول بسم الله الحمد لله، يعني بزاف ديال الحوايج اللي هو ما كانش عارفهم، وهو غيتصدم، غيبغي يعطي لواحد الفلوس وما غاديش يبغي يشدهم من عنده، وغادي يقولوا لي قول عاش المغرب. هادو هما اللي كنسميهم مغاربة احرار، وتحية لكاع المغاربة في العالم كامل، لان المغرب من اطيب الشعوب. وتحية لاخواننا العرب اللي كيحبونا، واللي ما كيحبناش الله كاين. المهم شوفوا الفيديو ونعاودوا نرجعوا. السلام عليكم، خويا. Speak English? Little bit. I'm looking for a restaurant to eat because so many restaurants are closed. Ah, because today is Yeah. Eid. You know this? No, You don't know? no. Everything is closed, right? Yes, Oh. yes. All is closed. Nothing Yes. open. I think nothing. But there are no restaurants that open. No. No, it's not a store, not restaurant. Yes, Ah, okay. but you live here or stay here? Or Yeah, just guest? yeah. I'm staying here. I have an Airbnb right there. Just alone or? Yeah, some I'm people? alone. Yeah. You're alone? Yeah. What's your name? Vladi. Vladi. Yeah. Mohammed. Mohammed. Nice to meet you. Nice to meet you too, brother. Yes. Now I make food, Moroccan food. If you Really? want to eat with me and my friend. It's okay for you? Yes, it's okay because I live alone. My Ah, okay. Okay. Okay for you? What food? What food? It's طنجية. You don't taste this? طنجية? No. No? No. Okay, let's do. Let's do. Yes. Yeah, okay. Thank you. You are I so. just come here for pharmacy. I Ah. search the medicament because Ah, okay. Not good. Where are you from? I'm from Germany, and you was born in here in Marrakesh. Not born here, but I come here for study faculty. Yes, because here in Morocco is hard for find work. Ah, yeah, I understand. Yes. No. Okay. Welcome to my home. Thank you, thank you. This is your. Yeah. Nice. أريد الخبز. I can take the bread. No problem. Okay. You eat just for your part. Ah, Not okay. eat here and here and here. You know? Just this part Okay. and this part and you this part. Okay. And if you some food here and after it we can put in the Ah, this okay. point and eat together. Ah, okay. Yes. If you eat with hand, three things. Things. Fingers. Fingers. Yeah. Yes. Like this. Okay. And Ah, okay, yeah. بسم الله. And I have to say بسم الله. بسم الله. بسم الله. What does it mean? Is name of Allah. Okay. Yes. Now I finished. الحمد لله. Like, okay. Mohammed. I have to go then. Okay. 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 How much do you want? I give you money. No, it's not. For the food. No. You don't give me money. Because me, I tell you, you can come to eat. Yeah, but I want to give you money. No. Don't give. Okay. ديما مغرب. How? ديما ديما مغرب. مري ديما مرغب. Viva Morocco. ديما مغرب. شفتوا الفيديو، شفتوا الكرم ديال المغاربة. المغاربة معروفين بالكرم ولله الحمد. يعني الألماني تصدم، كيحساب ليه أن العرب أو المغاربة يعني كيموتوا على الفلوس. بالعكس، كاينه واحد الفئة في العالم كامل، واحد الفئة اللي كتبغي الفلوس، وواحد الفئة اللي هي كتبغي تبين الطيبة ديال القلب ديالها. وهذا السيد يعني هذه بادرة في حد ذاتها لجلب السياحة، لأن هذا ألماني ونشرها عبر حساب ديالو، يعني العالم كامل اللي غيشوف المعاملة ديال المغاربة غيولي باغي أنه يجي للمغرب. وهذه هي اللي خاصها تكون باش نجلبوا السياحة. في نفس الوقت الطيبة ديالنا هي اللي غتخلي المغرب يزيد قدام في السياحة. خلي اللي بغى يهدر يهدر، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، ماشي مشكل. كاين الله كيحاسب كل واحد على قد نيته. المهم قبل لا تمشيو كنطلب منكم دعم القناة لأنني مبتدئ، وإن شاء الله بغينا نزيدو لقدام بكم نتوما باش نزيدو، والله يجازيكم بكل خير والحمد لله. وديما مغرب، ديما مغرب. وتحية لكاع الإخوان اللي كيحبونا في العالم العربي، المصريين، التوانسة، ومنهم بعض الجزائريين اللي كيحبوا المغرب، والليبيين والموريتانيين والإماراتيين والسعوديين والبحرينيين وكاع العالم العربي. وشكرا، تحية عسكرية.